نستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وحبيب قلوبنا وحبيبنا وحبيب قلوبنا وطيب قلوبنا ومولانا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشير بإذنه والسراج منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وما أبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فقد قال الله صلى الله عليه وسلم انا خاتم النبي أَوْ <تكتبوا> يُصَلُّونَ عَلَى النَّبِيِّ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا صَلُّوا عَلَيْهِ وَسَلِّمُوا تَسْلِيمًا <مشروب برد الله> اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل ابراهيم وعلى آل ابراهيم إنك حميد مجيد